يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين
يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي يا الله يا الله يا الله يا شافي يا كافي يا باقي يا بارئ يا علي أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين